لما قررت أعمل حلقات الفهرس قبل أكثر من سنة، جبت ورقة وقلم وبدأت أفكر بعناوين حلقات مقترحة. أول إشي خطر على بالي بدون تفكير هو بينك فلويد. مع إنها كانت أول حلقة خطرت على بالي بالفهرس، لكن كنت كثير متردد كيف أعمل الحلقة، لأنه حلقة واحدة ما بتكفي بينك فلويد بصراحة، لأنهم بالمختصر عباقرة، لأنهم أذكى كلمات ممكن تسمعوها بكل الأغاني هي كلمات أغاني بينك فلويد. كل أغنية من أغانيهم إلها صفحة كاملة على ويكيبيديا، كلها تفسيرات وشروحات وتحليلات، وبالتالي كل أغنية بدها حلقة، كل تفصيلة ذكية، كل كلمة إلها معنى، كل ضربة وتر إلها قصة، حتى صورة الغلاف اللي بيستخدموها لألبوماتهم كمان إلها قصة ومعنى. بينك فلويد هم أذكى فرقة بالتاريخ. هسا في فرق ثانية ممكن تكون صوتهم أحلى، عزفهم أحلى ممكن، لكن ككلمات، ككتابة، كذكاء بتقديم الأغاني ما في مثل بينك فلويد، لأنهم فلاسفة الموسيقى. أغانيهم عبارة عن رسائل سياسية وفكرية واجتماعية وفلسفية. بينك فلويد هم ماركس ونيتشه وجبران في عالم الموسيقى. حتى أغانيهم اللي بتكون بس موسيقى بدون كلمات كمان إلها قصة ومعنى. ترتيب الأغاني في الألبوم كمان مقصود وإله هدف صدقوني ما ببالغ. حتى أغانيهم فيها رسائل سرية، في بعض الأغاني ما بتقدروا تسمعوها إلا إذا شغلتوا الأغنية بالعكس، يكون في عبارات سرية حابين يوصلوها مغنيين بينك فلويد. المميز فيهم انهم بيتبعوا اسلوب الكونسبت ألبوم اللي انا حكيت عنه اذا بتتذكروا بحلقة فرقة هيجان، اللي هو انه الألبوم بيكون له فكرة رئيسية واحدة، واغاني الألبوم جميعها بتناقش هاي الفكرة، وكل اغنية من زاوية معينة. والحلو كمان انهم صريحين جدا في رسالاتهم وبالافكار اللي بحبوا يوصلوها. يعني مثلا من فترة روجر ووترز اللي هو احد مغنيي بينك فلويد في احدى حفلاته ركب راس ترامب على جسد خنزير، ففي صحافي حكى له يعني انت ما بتخاف تخسر متابعين ومعجبين فيك بسبب افكارك الصريحه هاي؟ فجاوب بكل صراحه حكى له عمي انا افكاري من زمان ضد الحروب وضد السياسه، فبالتالي اللي ما بحب يسمع افكاري يطفي التلفزيون عن حفلتي ويروح يحضر كيم كارداشيانز احسن له. طيب لانه في افكار كثير عن الفرقه وكل اغنيه ممكن أحكي عنها كثير، فحلقة اليوم راح أخليها بس نظرة عامة للفرقة، راح أعمل حلقات بالمستقبل لبعض الأغاني وبعض الألبومات. بينك فلويد فرقة بريطانية تأسست بالستينيات، بعد 3-4 سنوات اللي أسسها صار معه مرض نفسي واضطروا أعضاء الفرقة يطلعوه ويجيبوا بداله ديفيد جيلمور. هيك صاروا هدول الأربعة بدأت معهم الفترة الذهبية للفرقة. روجر ووترز كان هو القائد. روجر ووترز على فكرة هو العبقري، هو المهندس، هو العقل المفكر، هو كاتب الكلمات الفظيعة، كاتب الكلمات الذكية جدا. عملوا مع بعض عدة ألبومات، أحد ألبوماتهم مثلا The Dark Side of the Moon. هذا الألبوم لما نزل كسر الدنيا. فكرته إنه أول أغنية لما تشغلوا أول تراك تسمعوا صوت دقات قلب، وآخر تراك بنتهي بصوت دقات قلب، فما بين دقة القلب الأولى ودقة القلب الأخيرة في مجموعة أغاني عن الحياة، عن العبثية، عن الشغلات اللي بتقودنا للجنون بالحياة، مثل الزمن، مثل الموت، مثل الأمراض النفسية وهيك أشياء. في كمان ألبوم Wish You Were Here، بحكي هذا الألبوم عن مؤسس الفرقة اللي طلع بسبب مرضه النفسي. في كمان ألبوم The Wall اللي هو أذكى ألبوم بالتاريخ، هذا بده حلقة ثانية منفصلة. في لهم كمان ألبوم Animals اللي هو مستوحى من رواية مزرعة الحيوان. إذا بتعرف رواية مزرعة الحيوان لجورج أورويل، هي من أعظم الروايات السياسية في التاريخ، رواية كثير عظيمة، استوحوا منها بينك فلويد الألبوم هذا وعملوا ألبوم كثير رائع. الاشي كمان اللي بيميز بينك فلويد غير أغانيهم هو كمان حفلاتهم اللايف. حفلاتهم فظيعة. حفلات بينك فلويد مش فرقة بتعزف وجمهور بسمع وخلص، لا، حفلات بينك فلويد يعني تماثيل ضخمة على المسرح بتتحرك، يعني مشاهد تمثيلية، يعني شعارات سياسية وفكرية، يعني خنازير بلالين على شكل خنازير بتطير بالهواء وبتنزل على الجمهور، يعني جدران بتنبنى مع الأغنية، مع تسلسل الأحداث الأغنية. حفلاتهم عمل إبداعي كامل. لكن للأسف نقطة
قوة بينك فلويد اللي هو روجر ووترز هو كمان كان نقطة الضعف بالفرقة، لأنه روجر ووترز مع نجاح الفرقة كمان صار عنده جنون عظمة، كان بده يسيطر على كل إشي بالفرقة وبشكل مبالغ فيه. يعني هو كان الوحيد اللي بده يكتب الكلمات، هو كان الوحيد اللي بده يلحن، هو كان الوحيد اللي بده يغني، هو كان الوحيد اللي بده يحكي حتى في المقابلات. هذا الإشي كثير عمل مشاكل ما بينه وما بين ديفيد جيلمور اللي هو الرجل الثاني بالفرقة. كان في كثير خلافات بيناتهم. ممكن أكثر إشي كان توجه روجر ووترز إنه الكلمات هي أفضل إشي بالأغنية على حساب الموسيقى. ديفيد جيلمور كان الموسيقي لا، كان يحب إنه يركزوا على الموسيقى أكثر شوي. هذا كان جزء من خلافاتهم. كمان روجر ووترز كان كثير بيستهين في زملائه بالفرقة، فبنص الثمانينيات زادت كثير الخلافات، فروجر ووترز طلع من الفرقة ورفع عليهم قضية إنه ممنوع يكملوا باسم بينك فلويد، لأنه بينك فلويد كانوا هم الأربعة، فإذا طلع روجر ففرطت الفرق. فضلوا 10 سنوات في المحاكم. بعد 10 سنوات وصلوا للتسوية انه روجر ووترز ياخذ ألبوم ذا وول وياخذ فكرة الفلاينج بيجز الخنازير اللي بتطير. باقي الشباب اخذوا اسم الفرقة مشان يكملوا باسم بينك فلويد واخذوا باقي الاغاني، فكملوا كل واحد بطريق. روجر ووترز يعني من بداية التسعينيات لما انحلوا القضية عمل كذا ألبوم، وبينك فلويد كملوا هم الثلاثة مع بعض عملوا كمان كذا ألبوم. حلو اغانيهم بس مش مثل أول، يعني جماليتهم لما كانوا مع بعض. حتى يعني لغاية الآن بينك فلويد وروجر ووترز لما يعملوا حفلات لغاية الآن بيغنوا نفس أغاني الفترة الذهبية لما كانوا مع بعض، مع أنه في عندهم أغاني جديدة. المهم بينك فلويد الثلاثة عملوا كذا ألبوم. سنة 2014 نزل آخر ألبوم لبينك فلويد كنهاية مسيرة عظيمة جدا جدا. وجيلمور عرض كل جيتاراته تقريبا 150 جيتار من أسبوعين تقريبا، عرضهم للبيع بالمزاد العلني. أحد الجيتارات انباع ب4 ملايين دولار، وهيك صار أغلى جيتار بالعالم. اللي بيسمع على بينك فلويد اكتبوا لي بالتعليقات شو الأغاني اللي بتحبوا أعمل عنها حلقات منفصلة، وكمان اكتبوا أسماء أكثر أغاني بتحبوها للفرقة مشان اللي ما بسمع لهم يشوف شو أفضل أغانيهم ويحاول يسمع لهم. وبالنهاية ما تنسوا تشتركوا بالقناة. كان معكم أيمن العقرباوي، استمتعوا ببينك فلويد. سلام.